القم شقناشي بس بحط اسكار هذا كله. بس يلا يا زاف. بس طيب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم يا شباب؟ يا أول حاجة حاب أشكركم على الدعم اللي راحت، الله يعطيكم ألف عافية وما تقصروا. وثاني شيء على اليوم حبينا ننوع لكم مقطع جنب بالصوت، إذا عجبكم يا عيال وتبون نستمر أعطونا لايك واشتركوا واكتبوا لي في الكومنت. ثاني شيء على رابط الديسكورد في الوصف، راح نوزع على حسابات حقت اقاريو والاكواد حقت المايكرو ورابط البريك يوم الجمعة الساعة 12، وتواجدوا فالكم كلكم ان شاء الله تفوزون. وبس والله اسيبكم مع المقطع. يلا شارك الله يخرب بيت. تعال فوق اطلع فوق يا كلبان تعال. يا الله يا عمري شرف طالب جهده. انتبه صار 13 ترى انا ملكيه. فوق مايكرو خش يا عمري تحت. يلا حرك. بالحبه انت تستطيع يا كلبان. ادخل بو. حاول. يلا تعال. واه انت يلا هدد. يا عيني تعال فوق يا كلبان. تعال والله ما ادري كيف العب انا مجرب كيف. زلني خلنا نكبر الزوم. تعال شي قطع شغل متقسم ما في لك شيء. مصغر الزوم. يجي بعد شي بعد اكسب كشي. يوه كانون او مسكس. يلا اذبح. يوه والله لا اكبر رب البيت. يلا ما تضيق. ادخل به. اكسب. يوه يا كلبان هي خالق كيف ادخل به. تعال تحت وين؟ اليسار يمين. يا عيني دقيقة بالله. شوف اكسب للي هي ترى مصغر الزوم. يمدينا ناخذ القطعة. لا خلاص نستطيع تمرس. تعال يلا تعال. يوه يا عمري شيء اكسب شيء اكسب. اوه ترى مصغر الزوم ما اشوف. تعال يا عمري دقيقة. كوف كبير يا ولد. يا بيبي خلقك عز الله اندعسنا. اعطيك بدخل فيه كل شيء. يا خرا في القطعة اللي تحت هي النوب. تحت هي تحت كل شيء. اطلع خر عليك حطيته قطعة ترى. معلم جمع نفسك تحت. يوه هالعيد يا كلب. والعن هو جبريل بيحشرني يا ولد. عز الله بيحشرني. شوف كلبان
نوب نوب خلاص. فوق قطعة النوب. بطلع من بطنه بس. دقيقة. 4 متر. لا يقسم عليك. ايوه خلاص. ما عليك، نشق ذنه بيحشرني نوري. شبتل. ما معهم مايكرو صح؟ وين؟ نازل تحت. جمع راسك تحت يسار. اوه والله ما اشوف. فوق بيجيك دبل كذا. شوف النشبة اللي فتحتي ولا ما تشوف؟ يا اخي شوف. بس ايوه يسار. هذا اطلع من. والله ما اطلع. اول ما تيجي اطلع. اتبلي يا عمري. يا يوه. عمري. هيا بينا تعال. شيل لي خش. يا عمري لا يا ثور. اوه والله انك ثور يا رب الكعبة. كلبان. تعال يا كلب تعال. ادبل. القم. شقيت امه. يلا تعال خلنا نفضي السيرفر تعال. قول